الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات سلسلة دروس اللغة العربية. أخوكم عاطف جوهري. هذه الدورة التي تستفيدون منها هي تحت أشراف أكاديمية الجوهري. الحمد لله. درسنا اليوم الدرس 34. موضوعنا اليوم ما يقوله المعلم للطالب من جمل النهي. هناك في الصف الأستاذ المعلم يستعمل جمل النهي ويقوله للطلاب، وكيف هو يعبره ويستعمله ويقوله الآن نحن سوف نتعلم منها. لا تتهاون في حل التمارين. لا تتهاون في حل التمارين. لا تتهاون في حل التمارين، يعني تمرين حل کرنے میں سستی مت کرو. لا تتهاون هذا من فعل النهي. تهاون يتهاون، يعني تهاون تهاونا، معنى يعني تهاون بالأمر يعني استخف به. لا تتهاون في حل التمارين أي لا تستخف حل التمارين. يعني هناك مثلا الطالب يتهاون في عمله ويستخف به، وأيضا ويتأخر عن قيامه عن القيام به. هناك الأستاذ يقول الطالب للطالب لا تتهاون في حل التمارين، يعني لا تستخف بحل التمارين. وأيضا يقال ما هذا التهاون في العمل، ما هذا التهاون في العمل، ما هذا التهاون في حل التمارين. يعني يتهاون فلان يتهاون في حل التمارين. أنا لا أتهاون في حل التمارين، میں تمرین حل کرنے میں سستی نہیں کرتا. حسنا، سأكون مجدا بعد هذا اليوم. سأكون مجدا بعد هذا اليوم. مجدا أجاد يجيد إجادة من باب إفعال، معنى يعني أتى بالجيد. أتى بالجيد. مثلا أجاد العمل يعني أتى بالجيد من العمل. وأيضا يقال أجاد الاختيار يعني أصاب وأحسن الاختيار. وأيضا أجاد الشاعر يعني أتى بالجيد من الأقوال أو من الشعر. وأيضا هذا يستعمل من باب ضرب يضرب. جد يجد جدا، يعني جد في سيره يعني أسرع واجتهد. سأكون مجدا يعني سأكون محسنا وسأكون جادا في بعد هذا اليوم. لا تتكاسل في أداء الواجبات. لا تتكاسل. هذا أيضا من فعل النهي. تكاسل يتكاسل تكاسلا، معناه تعمد الكسل. يعني فلان يتكاسل في العمل، يعني يتعمد الكسل. يتراخى يعني يتأخر في القيام يعني في العمل. مثلا لا تتكاسل في أداء الواجبات، يعني لا تتراخي في أداء الواجب. سستی کا مظاہرہ کرنا. لا تتكاسل في أداء الواجبات. واجبات جمع واجبة يعني أداء. طيب، سأواظب على إتمام جميع واجباتي. سأواظب واظب يواظب مواظبة من باب مفاعلة، يعني سأداوم يعني واظب على الأمر معناه يعني داومه. يعني سأداوم على إتمام جميع واجباتي. على إتمام جميع واجباتي. وأيضا لا تماطل في حفظ درسك، في حفظ دروسك. لا تماطل في حفظ دروسك. ماطل يماطل مماطلہ معناه تبطأ، سستی کرنا، پیچھے رہ جانا. لا تماطل في حفظ دروسك. اپنے سبق کو یاد کرنے میں جو ہے وہ سستی نہ کریں. تو
جوابه سأكون عند أمرك يا معلم. سأكون عند أمرك أي سأكون عند أمرك كما أمرتني. سوف أنا لا أتأخر ولا أماطل في حفظ دروسي إن شاء الله. سأكون متقدما ومجدا ومجتهدا كثيرا. سوف تجدني عند أمرك إن شاء الله. لا تفرقع أصابعك أثناء الدراسة. لا تفرقع أصابعك أثناء الدرس. فرقع يفرقع فرقعة، يعني فرقع الأصابع يعني معناه يعني ضرب بها لتصوت. هناك مثلا يقال في الأردية يعني انگلیاں جو ہے وہ چٹخانا، انگلیاں چٹخانے کو یعنی کو جو ہے وہ فرقع کہتے ہیں. مثلا جناب مثلا هذا الطالب يفرقع الأصابع، يعني فرقع الأصابع يعني ضغط عليها حتى سمع لمفاصلها صوت. هناك مثلا الطالب الرجل يضغط الأصابع يعني أصابعه ويضغط عليها حتى يسمع من مفاصلها صوت يقال له فرقع. فرقع. لا تفرقع أصابعك يعني لا تفرقع أصابعك أثناء الدرس يعني عند الدرس. أعتذر عن الإزعاج يا معلم. أعتذر عن الإزعاج يا معلم، يعني میں جو ہے وہ أزعج يزعج إزعاج معناه يعني تنگ کرنا. يعني أعتذر عن الإزعاج يعني معنى أزعج يزعج يعني أقلق راحته يعني ضايقه فلان. مثلا هذا الطالب يزعج الطلاب بضجيجه يعني بصوته، وهذا الطالب يزعج الطلاب بفرقعة أصابعه. يعني أعتذر عن الإزعاج. لا تكن متميعا. متميعا يعني معنى يعني الرجل الذي ساءت أخلاقه وفسدت وتمحق يعني صار يعني عمله يعني تمحق يعني حماقت والا ہونا. يعني لا تكن متميعا يعني برے مت بن جاؤ، زیادہ بیوقوف مت بنو. يقال في الأردية سمعا وطاعا سأكون جلدا طيلة حياتي. سأكون جلدا، جلد معنى قويا شديدا صبورا على يعني مكروه. جليد جمع جلد وجلداء يعني جليد يعني جليد مفرد وجمعه جلد. سأكون جلدا طيلة حياتي يعني میں جو ہے وہ جلد معنی قوی شدید الصبور على المکروہ، میں صبر کرنے والا ہو جاؤں گا پوری زندگی. طیلۃ حیاتی پوری زندگی. لا تتدخل فيما لا يعنيك وإلا وجدت ما لا يرضيك. لا تتدخل، لا تتدخل يعني فيما لا يعنيك وإلا وجدت ما لا يرضيك. تدخل يتدخل تدخلا يعني معناه يعني دخل کسی کے جو ہے نا ادخل نفسه في شؤون الغير يقال له تدخل في شؤون الغير يعني تدخل في الامر يعني کسی کے معاملے میں مداخلت کرنے کو جو ہے وہ تدخل کہتے ہیں. جو لا تتدخل فيما لا يعني جو تمہارے جو چیزیں نہیں ہیں جو تمہارے ساتھ متعلق نہیں اس میں مداخلت مت کرو. وإلا وجدت ما لا يرضيك وإلا سوف تجد امرا لا يرضيك جو آپ کو راضی نہیں کریں گے، جو آپ کو پسند نہیں ہوں گے. حاضر یا استادی سأشغل نفسی فيما يعنيها فقط یعنی اپنے نفس کو مشغول کروں گا اس چیز میں جو اس کے ساتھ جو ہے وہ متعلق ہیں. فيما يعنيها فقط وسوف لا أتدخل فيما لا أتدخل نفسي يعني لا أشغل نفسي فيما لا يعنيها فيما لا يعنيه وسوف أشغل نفسي فيما يعنيها فقط إن شاء الله تبارك وتعالى.